أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور
يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور
يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور
يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على
النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا
صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور
يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور
يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور
يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على
النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور
جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور
يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور
يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور